هل في نصيحة حد قالها لك في أول سكتك أو في أول طريقك أثرت فيك قوي، كانت من مين وإزاي؟ النصيحه اللي قلت لك عليها في بدايه الحلقه لما حد قال لي انت رجل اعمال، يعني لان دي النصيحه اللي خلتني وانا بلم الفلوس اللي هعمل بيها الجورنان انتبه ان انت تحولت من مهني وصحفي يميل اكتر ناحيه حتى اليسار، مش لحد يعني الى حد المفروض تحول لرائد اعمال بيلم فلوس من المستثمرين ويعدهم ان هو يحقق لهم اعلى الارباح. ففي الحياه دي انت تحولت وده نبهني مبكرا، ولو انه ما دخلش معايا بالمناسبه يعني صح. وساعات احنا كأشخاص الحاجة اللي شاطرين فيها ما بنحبش انها تتقال علينا. يعني ساعات حتى بتحصل لنا كشخص يعني انا قعدت كتير جدا بعمل ميديا اونلاين، وبتضايق اول لما حد يقول لي ميديا بيرسون وكونتنت كريتور. لا، انا انتربرينور وتكنولوجيست يقولوا لي كده. بعدين لقيت ان بقى في طلب على حته الميديا، فقلت طب هي مش عيب على فكره، طب ما اعملها. فساعات لازم تيجي على نفسك تقول ايه، لا انا رجل اعمال، ايه المشكله يعني، وانا مش وحشه. طيب لو انت رجع بيك الزمن وبتنصح ميني حازم اللي هو بيلعب جيتار سنه 86، هتقول له ايه؟ اقول له يعني حاول تخليك اقل عاطفيه مما كنت، يعني خلي بالك انا دايما بنظر فيما هو بطريقه عقلانيه، انما في علاقاتي الاجتماعيه الجزء العاطفي طاغي يعني أو بيطغى. فشويه لو شويه عقلانيه في حياتك الاجتماعيه يبقى افضل شويه. اوكي، تبقى ماتيور يعني، او بالظبط كده. تقيل يعني. لا هو انا تقيل، بس يعني الفكره ان انا ايه، بحس ان انا عندي براحه اعمل يعني في نوبل، يعني في عايز في ناس تقول له الدنيا ضيقه شويه. بالظبط كده. طيب ايه التطور اللي بيحصل في صناعتك اللي انت حاسس ان انت مستعد له، والتطور اللي انت حاسس ان انت مش مستعد له، او لو ما فيش يعني؟ مش شايف في تطور انا مش مستعد له في الوقت الحالي. المشكله في المهنه دي ان كل حاجه بتتغير. يعني البودكاست مثلا من سنتين ثلاثه ما كانش موجود. يعني رغم ان كان بيتقال لنا، يعني كان بيجي اصحابي اللي قاعدين في لندن ومش عارف ايه وبتاع يقول لي ما عملتش بودكاست، فاقول له اللي هو ايه يعني انا كنت بتفرج على ستيف جوبز لما كان بيحكي يعني ايه بودكاست، بيقول لك هو عباره عن حاجه هتسمعها على الايبود كده، اسمه بودكاست. طبعا انا شفت الفيديو ده اول ما نزل بتاع ستيف جوبز، بس بصراحه انا وقتها ما لقطتش وشفته كذا مره. دلوقتي بترجع تسمع بتقول ايه ده، ما كانت واضحه بس انا ما شفتهاش. بغض النظر ما انا بقول لك هو الفكره ان في تغيرات بتحصل كل شويه. طول ما انت بتغير البلاتفورم بتاعتك انت كمؤسسه بالطريقه اللي قلت لك عليها، طول ما انت تبقى مهيئ اكثر انك تعمل مع المتغيرات دي. يعني احنا دلوقتي عندنا ادارات مختلفه، عندنا استوديو وبالتالي نقدر نشتغل بصوره مختلفه. عندنا استوديو مايكات وبتاع استوديو كل حاجه، استوديو زنطوط كده يعني بس وكروما وغير كروما ولازم منهم وكاميرات عايزين نحدث حاجات وبتاع. بس في النهايه انت بتعمل ده حته حته. صح. بس فنقلنا مقر جديد لانه عشان يتناسب مع البرودكشن الجديد وهكذا. فانت كل ده بتعمله وانت شغال، اصعب حاجه في الدنيا. بالذات ان انا من ساعه ما عملت الجورنان ده في 2003 وابتدى يعني انا او بنمر بمجموعه من الفورس ماجير يعني او الظروف القهريه. يعني انا عملنا الجورنان كان عند في الظرف اللي كان فيه مثلا التعويم الاولاني بتاع عاطف عبيد الله يرحمه 2003 في الوقت ده دخلنا بعديها في حرب العراق الثانيه. يا دوبك عدينا سنه دخلنا عملنا الجورنان اليومي في 2006 دخلنا 2008 عملنا الجورنان اليومي. دخلنا في الازمه الماليه بتاعت 2008 2009 عديناها. دخلنا في 2010 كسبنا في 2010. دخلنا كنا رايحين نجيب جون في 2011 جت ثوره يناير. وثم بقى وانت ماشي يعني ايه فانت في النهايه في 20 سنه من الدمار. كيرف عامل كده عامل كده. ولدرجه ان انا بقول اللي اشتغل في مصر في 20 سنه دول يقدر يعمل اي حاجه في اي حته ويبقى عظيم جدا لان انت عملت كل حاجه يعني.